لك كان نفسي في ايه، في اكله جميله قوي. كنا بنعملها زمان، بس كانت تحفه. دي شويه رز صغيرين قد كده اهو. حبه قد ايه، حبه ده همت بس. خلاص. الاكله دي انا بعملها امتى؟ الساعه 12 بالليل عشان انا جعانه. عامله شاورما النهارده ومش جاي لي نفسي اكل فراخ اساسا، يعني كرهتها بمعنى اصح. قلت بقى والله اني جات لي الاكله دي. انا جايبه شويه رز بقى، وتجيبي ميه كتيره، يعني ميه كتيره. تحطي كمان الميه بتاعتها بتبقى كتيره. احنا مش هنطبخ رز، دلوقتي اقول لكم نعمل ايه. ونعمل شويه ملح كده اهو بس، ونسيبها تغلي. نقلبها كده على عين العاليه، ماشي. ونسيبها مع نفسها كده. هنحضر بقى احنا بقى التقليه بتاعتنا. هنحط مكعب زبده كده اهو. نوطي عليه شويه كده علشان ما يتحرقش. جبنا بقى عيش كده وقطعناه، وهنحطه فوق الزبده دي. نحمصه، نقلبه كده شويه. هنحط رشه ملح صغنونه بس، شويه كمون كده. هنجيب معلقه صغيره كزبره ناشفه كده اهو. هنجيب بقى فص توم اهو. شمين الريحه، انتوا لو شمين الريحه ماشي هتعرفوا الكلام اللي انا بقوله. الرز بيغلي اهو. كل ده جربوا الاكله دي، تفحه. يا لهوي. البوتاجاز اللي انا لسه منضفاه توسخ تاني. نقعد بقى نحمص كده العيش ده، نحمصه شويه يا ولاد. بقى هنا الشوربه اتعملت اهي. هي بتبقى كده، بصوا شوفوا الجمال. دي اسمها شوربه رز كده. احنا كده هنطفي عليها خلاص. نيجي بقى هنا طبق التحضير بقى. شوف البوتاجاز بقى عامل ازاي، اللي انا لسه مسحاه وغسلاه، بس مش مشكله. هنجيب بقى العيش المحمص اللي احنا عملناه. خلاص. هنعمل كده بقى. هنجيب البتاعه بتاعتنا، بس انا نجيب الطبق. هنجيب بقى يا ولاد شويه شوربه كده بتاعه الرز. شوفوا الجمال. كان نفسي في الاكل ده قوي. شوفوا الحلاوه. امي كانت بتعملها لنا والله زمان، وكنت بحبها قوي قوي كده اهو. كفايه قوي كده. هنجيب بقى العيش المحمص. بصوا بقى يا ولاد، هنجيب بقى شويه عيش من المحمص دول، ماشي اهو. نحطهم هنا كده اهو كده. ماشي كده. نعمل بقى، نجيب عصرة ليمونة كده ونعصر كده اهو، ماشي. وعملنا جنبها بصلايه، بتتاكل جنبها بصلايه، وحطيت عليها شويه خل وملح وشويه سماق، وتاكلي بقى. والله العظيم انا عندي الاكله دي احلى من الفراخ والله. دوقوها وجربوها بالطريقه دي، تفحه. شوفوا بقى بتتاكل كده. بسم الله الرحمن الرحيم. يا لهوي، يا لهوي يا خرابي. يا لهوي، انا عايزه اعيط. حلوه قوي. ترى هنعمل ايه بالبصل الكتير ده بقى اهو. حطينا عليه شويه دقيق، شويه ملح، شويه فلفل، شويه دقيق، شويه كمون.
هنسيبه لما يحمر خالص. يا ترى هناكل ايه؟ انا عارفه انتوا شاطرين وهتقولوا. اول حاجه بتتعمل في الطبخ بغششكم اهو. شلنا البصل اهو بتاع الكشري، وهنحط مكان الزيت ايه الشعريه اهو. نقعد بقى نحمر كده الشعريه دي. طبعا احنا قسمنا الزيت عشان نعمل ايه الشطه والصلصه. نقعد بقى نقلب كده لحد ما يحمر. انت بقى بتحمري الشعريه كده، في العين التانية هتجيبي ميه سخنه حله كده، وهنتبل بقى الميه دي. عندنا توم وكزبره وكمون وملح وفلفل. لازم الميه تبقى تغلي علشان احنا هنعمل كشري في الحله لوحده. لازم الميه تكون سخنه. نحط الملح اهو بس كده. نسيبها بقى اما تغلي لحد ما ايه الشعريه نجيب شويه مكرونه كده نحمرها مع الشعريه كده. نجيب برضو شويه اسباجيتي كده، نقلب برضو. نجيب بقى ايه العدس بعد ما بليناه شويه كده اهو. برضو نقعد نقلب بقى كل ده. شويه رز صغيرين وحطيناهم فوق ايه فوق الحاجات دي. عايزه بقى الرز الكشري يطلع مفلفل معاكي، اقعدي قلبي بقى، قلبي شويه ماشي في الزيت بتاع البصل ده، هيبقى حلو قوي كده اهو اهو كده. نجيب بقى ايه شويه مكرونه بقى كده ونحطهم كده كده. نجيب كمان حبه من دول اهو نحط كده اهو بس كده. احنا بقى ايه بنجيب الميه السخنه ليه؟ علشان النشويات اللي في الرز والمكرونه ما تطلعش ويبقى ايه الكشري معجن. انت لازم تسخني ايه الميه بس كده اهو، تسيبها كده بس وتغطيها. طبعا الميه فيها التوابل بتاعتها بس، وتغطيها بقى وتسيبها ايه تغلي وبعد كده توطي بس كده. نعمل بقى الشطه بتاعه الكشري. هنجيب الزيت بتاع البصله، وهنجيب بقى معلقه شطه كده هنسيبها كده اهو. هنسيبها ايه لما تحمر. بعد ما غلى بقى كده اهو هنعمل ايه هنحط الطماطم كده اهو. نسيبها بقى لما تغلي. نحط شويه ملح، سيبها ايه تتسبك بقى. المكرونه والمحشي بالكشري خلص اهو. عملنا الصلصه. تعال بقى نغرف. غرفنا طبق كده على قدنا، وجبنا الطماطم بالصلصه. بحط الاتنين على بعض، قصدي الشطه مع الصلصه. نجيب بقى شويه ايه بصل كده من المتحمرين دول، شايفين الجمال اهو. نجيب كمان حبه، نجيب بقى شويه من دمك كده اهو. نعمل كده ايه رايكم؟ ده غدانا، وغدانا اهو كشري. احلى كشري مصري تعملها كده. بسم الله. تعالى يا حمزه دوق، تعالى دوق الكشري. عارف طبق الكشري الطبق كده معلقتين كده بيتباعوا بكام دلوقتي؟ 50 جنيه. انا عامله لك حله هنقعد ناكل فيها 3 ايام.
يرحمكم الله. الحمد لله. يرحمكم الله. كده بصي يا حموزه، بصي يا حمزه الجمال. حلوة. بس انا نسيت بقى اعمل ايه بليله، اللي هو الحمص. نسيت اعمله والله، رغم ان عندي، بس نسيت خالص. مش مشكله. صحيح النص. صح. شوف الجمال يا حمزه، ولا تقول لي فراخ ولا تقول لي حمام، ما فيش احلى من الكشري. جميل قوي.